ابو عبد رسول الله على منبر، اسمعوا يا ناس، يعطي خطاب للناس. شاف الحسين دخل وعثر، عاف الخطاب والقى بنفسه، حضن ابو عبد الله. الرواية عند السنة والشيعة. قالوا له ايش بيك؟ قال لهم سقط ثمره فؤادي، ما اقدر اشوف الحسين هيك يطيح وانا اظل على المنبر. يا رسول الله، شنو حالك عندما هوى ابو عبد الله من على ظهر الجواد على وجهه؟ ترى الحسين كان نايم على وجهه، الشمر قلبه حتى يجتث على صدر الحسين ويقبض على لحيته ويضع سيفه في نحره. ترى كان نايم مولاي، التراب صاير على وجهه. الامام صاحب الزمان يقول بالزيارة الناحية: السلام على المرمل بالدماء. تعرفون شنو المرمل بالدماء؟ يعني اختلط الدم والتراب بوجه الحسين، مرمل بالدماء، يعني اختلط التراب والدم بوجه سيد الشهداء. لاحظ، هاي مصيبة ابو عبد الله وما حد يحس بيها بس الغيارة، وما حد يحس بيها بس اللي يعرفون الحسين، وما حد يحس بيها محترق قلبهم على آل محمد. أما جماعة آل يزيد وأبناء معاوية سيتخذونه يوما فرحا وسرورا.